سلام احبائي. اليوم ان شاء الله غادي نديرو اشنو؟ زميطه. هي كتجي كنصايبوها على شكل كويرات بحال هكذا، وهي في الاصل كتكون بودر بحال هكذا. بسم الله، نبداو على بركة الله. عندي هنا الزرع او الشعير اللي هو طنزين. بداش الحيد ديالنا كنغسلوهم مزيان مزيان من بعد ما نقيناهم من الحجر والعواد اللي تيكونوا فيه، وكنشدو هذاك الزرع ديالنا تنغسلوه مزيان ونشدوه كنرطبوه في الماء، تنديروه في بانيو وتنديروه ليلة كامله، كنخلوه ليلة كامله. عندي هنايا هذا فليو، تنجيبو فليو وتنجيبو النعناع وتيميجه، هادو كنغسلوهم وتنشفوهم مزيان. هنا كندير هذاك الزرع ديال من بعد ما بات ليلة كاملة في الماء، كنشدوه كنصفوه تنديروه يبس. وهنايا عندي النعناع ديالي ها هو يبس وفرتو، غادي نقي ليه العواد ديالو كاملو. وعندي كذلك هنايا كنحمر الزرع ديالي حتى كيطرطق بحال الشكل ديال القليه. وهنايا كنشدو ها نتوما من بعد ما هنايا عندي هنايا كنزيد الزرع اللي هما عندي هنايا النافع وحبه حلاوة والنافع والجنجلان، هادو كلهم درت منهم نص كيلو نص كيلو نص كيلو في نص رابعه، عفوا في نص عبره ديال الزرع. وهنا كنسخن كلشي وكنشدهم كنخلطهم كلشي، هو عندي محمر وسخون، وتنشدو كنقلبو نخلطو مزيان مع الزرع ديالي. وتندير هنا واحد المعلقة كبيرة ديال الملحة، اللي ما بغاش ما يديرهاش، انا كنديرها كاحتياط وصافي. كنشدو كنقلب كلشي وكنديه للمطحانه، تيطحنوا ليا السيد في المطحانه. هنا زدت انايا الكروية، اللي بغى يزيدها يزيدها، انا كنديرها ضروري لانها زوينة، كتحيد الدوخه وكتحيد شحال من حاجة، هي زوينة اصلا المعدة. وهنايا من بعد ما جبتو من المطحانه تنشدو ها نتوما كي ولا، كنشدو كنغربلو كاملو، كنغربلو مزيان مزيان على هاد الطريقة هانتوما كنغربلو صافي. وكنجمعو كنديرو في السطل ديالي، كندير فيه يعني يا اما كنشربو يا اما كنديرو كويرات، وبصحتكم وراحتكم. ايوا نذوقو، بسم الله. صحة وراحة.